اويلي شلون اخبار حلوة للمدريدي والبرشلوني. الله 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 الله. like ومتابعه، مدريدي وبرشلوني، اريد ال like والمتابعة على السريع. تعالي لريال مدريد، طلع فابريزيو رومانو قال ريال مدريد مهتم جدا بالتعاقد مع كلوب وينتظر ردة فعل كلوب إذا كان مهتم بتدريب ريال مدريد أو لا. وقبل فترة طلع كروس راح يتولى منصب بريال مدريد، بعدين طلع النادي ونفى هذا الخبر، بعدين طلعت أخبار قوية بأن فعلا كروس راح يتولى منصب بريال مدريد. ممكن نشوف كروس مساعد لكلوب وهو مدرب لريال مدريد. الله الله الله. ونجي الخبر برشلونة، سورلوث ممكن يكون برشلوني الموسم القادم. أخبار قوية جدا بأن برشلونة مهتم بالتعاقد مع سورلوث، عمره 30 بس أحسن من ليفاندوفسكي وفيران توريس مجتمعين. فيران توريس يضيع وليفاندوفسكي منتهي، يجي سورلوث يلعب مهاجم محطة ومهاجم بالصندوق يخلص الرأسيات. لا حلو، شغل حلو.